إلا طحين. لن نشبه داعش بالطحين، لأن داعش أنجاس ونعمة الباري طاهرة. إلا طحين كل من قال غلطان، وابو عزرائيل شنو شماله، نعمة الله الطحين ولا تقول، لكن نقول النوب إلا زبالة، إلا زبالة تسويكم أيا داعي، إلا زبالة والله والله والله، إلا زبالة تسويكم أيا داعي، إلا زبالة تسويكم. يا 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 أبويا يا أبويا يا، إلا زبالة تسويكم يا داعي، إلا زبالة تسويكم يا داعش، إلا زبالة تسويكم، إلا زبالة تسويكم يا داعي، إلا زبالة تسويكم، إلا زبالة تسويكم يا داعش، يا البيبان ما نخليكم، عبرة للوداكم نسويكم، تنكة البيبان ما نخليكم، ها عبرة للوداكم نخليكم، انتو بالهيمة شمرت عليكم، انتو بالهيمة شمرت عليكم، احنا اللي عادينا يمشي الحالة، الا زبالة تسويكم يا داعي، إلا زبالة تسويكم. احنا مو يا اهل يجي حاجينا، احنا نبقس انا اللي لاقينا، احنا مو يا اهل يجي حاجينا، احنا نبقس عينا اللي لاقينا، احنا نبقس عينا اللي لاقينا، منكم نسحكم برجلينا، منكم نسحكم برجلينا، إلا زبالة تسويكم يا داعش، يا داعش، إلا زبالة تسويكم يا داعش، إلا زبالة تسويكم. أنتم الوسخين مو يم الطحين، جابكم وين نعمة الباري المعين، أنتم الوسخين مو يم الطحين، جابكم وين نعمة الباري المعين، انتو آل حتالة دوم معلمين، انتو موش زلاب انتو حتالة، إلا زبالة تسويكم يا داعش، إلا زبالة تسويكم. البث الشبكي والتوزيع حيدر هاجر، حيدر هاجر. أداء منشد الواقع ومرتضى السلاماوي. إدارة الإنتاج والتوزيع لهذا العمل حيدر هاجر، المنتج المنفذ غازي الساري. تم تسجيل في استوديوهات المسار ميديا بإدارة محمد صبيح العبودي.